صباح الخير عليكم. راني معكم اليوم pour faire une nouvelle recette تاع رشتا de la recette traditionnelle. J'ai rien changé فيها et je vais rien changer فيها كيما يديروها بكري كيما مازلت انا نديرها. Donc avec كاع les secrets باش pour la réussir. واش عندي comme ingrédients لهنايا؟ عندي الدجاج، هي تندار بالدجاج. عندي حبه بصل كيما راكم تشوفوا قطعتها لهنا باسكو جو في لا ميكسي. حبه بصل تكون كبيره. عندي حبه لفت، وحده لفت باسكو هاد الحبه لفت حنخلطها مع البصل. هذا هو لو سكري. جو في ميكسي البصل وحده حبه لفت باش برومييرمون المرقه تجيني خاطره، ودوزيامون يطلق بلوس ريحه اللفت في المرقه كي va lui donner le goût authentique تاع رشتا. عندي كيما راكم تشوفوا هنا القرفه عود، باتون كانيل. عندي اون بون بواني تاع الحميصه كنت مشمخه ديجا. عندي فلفل كحل، عندي قرفه بوفغ نوار، لا كانيل اون بودغ، القرفه. وعندي اللفت هذه مازال ما نقيتهاش، نقيها لا ديرنيير مينوت ونحطها طيب. بيان سور الملح. فوالا راني ميكسيت هنايا هذيك الحبه البصل الكبيره مع اللفت وحبه لفت كنت راني ميكسيتهم هنا. نديرهم في الطنجره ديالي باش نقول لكم دو بريفيرونس طيبوها في الكسكاس، بلوتو في القدره. تحطوا المرقه ديالكم طيب من التحت، اونتر طون نتوما راكم تفوروا في الرشته ديالكم من الفوق. مي كوم انا حنوجد لا صوص ا لافونس والرشته نديرها العشيه ان شاء الله قبل ما نتعشاو، دونك وجدت لا صوص اون بروميي. واش نحكم؟ عندي ليدام، عندي هنايا مغرفه تاع سمن، ونزيد شويه زيت. فوالا نخلط شويه ايدام وشويه فوالا وشويه تاع زيت. فوالا ليكيفالون 4-5 كويار ا سوب. نزيد الحميصه ديالي، ندير الملح، بلوتو الفلفل الكحل بوفغ نوار، وندير القرفه اون بودر. ما نديرش بزاف باسكو حندير العود دونك تطلق لي البنه بزاف. فوالا ونزيد القرفه ديالي تعود ونحط كلش على النار يتقلى. فوالا هاي الرشته ديالي تتقلى على النار. نسيت ما درت لهاش الملح، دونك نجي نزيد الملح ديالي ونقليها بالعقل على النار. جو في با فو دير قليها 10 مينوت، جو في با فو دير نقليها 30 مينوت، قليها لو طون كيل فو. كنت قلت لكم ديجا اوبارافون لو سكري تاع التقليه باسكو الماكله سي ان سكري تاع رشتا باش تجي بنينه يلزم تقليوها، دونك يلزم تتقلى مليح. سي كوا السكري تاع التقليه في كاع لي بلان؟ سي كو نقليها حتى تبان لا صوص ديالك شغل راهي طايبه. ديجا الدجاج يبان شغل طايب، يكون قليتو دي دو كوتي حتى يبان شغل راهو طايب، ولا صوص ديالي تاني تتبدل لا كولور كيما راكم تشوفوا فيها راهي ولات شويه مارون. دونك سكي فو دير بليك البصل لو يبانك شغل طايب، il a changé de couleur، يولي بلو فونسي. لا صوص تختار ولو غرا هذاك يطلع لي من الفوق. هذا هو لو سكري تاع التقليه. دونك كي نشوف لا صوص ديالي راهي مقليه مليح، انا اونتر طون راني حطيت شويه الماء يغلي اكوتي، نمرق بالماء سخون ونمرق بالماء سخون، نغطي عليها ونخليها طيب. امي كويسون كي نشوف الدجاج ديالي براتيكمون دخلو طياب ما قعدلوش بزاف، نحكم اللفت ديالي، نكون غسلتها ونقيتها
نحط اللفت ديالي طيب وشنو ما نقطعهاش اللفت، نخليها اونتيير حبيبه تاع اللفت، نديرها هكداك اونتيير، نرميها طيب لي في المرقه باش تشد روحها. ابخي لا كويسون نقسم هذيك الحبه تاع اللفت اون دو. فوالا دوك ندوزو ابخي لا صوص ما خليتها طابت، دوك ندوزو للتفوار تاع الرشته. هاي الرشته ديالي سكي كوني سي الرشته تفور 3 مرات، مي حنايا يفو سافوار بلي الرشته كي نخدموها ولا كي بون انا اونتر طون راني نحل في الرشته ديالي شغل ننفضها نحلها هكذا بالعقل باش نقدر نفورها. فوالا وبالعقل باش ما تتكسرش الرشته تقعد هكذاك طويله. بور كونيت قلت لكم الرشته تتفور 3 مرات. لا بروميير فوا كي تتفور كي طيب الرشته كي تنخدم الرشته تندهن بالزيت ديريكتومون وتتفور. هذيك هي التفويره الاولى. صافي اذا خدمتوها في الدار راكي ديريكت ما تقطعيها ايتو تخدميها، ديري لها الزيت تدهنيها بالزيت وتفوريها. واذا شريتيها ديري في بالك بلي هاد الرشته راهي ديجا مفوره التفويره الاولى. دونك انا واش ندير، نحكم الرشته ديالي شغل ننفضها هكذايا بالعقل ديليكاتمون باش ما تتكسرش الرشته. هذه هي كي نحل الرشته ديالي نحطها تفور. دوكا تفويره دوزيام الاولى ماشي حنا نديروها، تندار كي تنخدم. صافي كي تشريها ولا راهي ديجا مفوره التفويره الاولى. التفويره الثانيه ما ندير لها والو كيما راهي على حالها، نفورها باش نقدر ابخي نرشها باش تشرب لي الماء. دونك كيما راكم تشوفوا كيفاش راني نخدم فيها بالعقل هكذايا ننفضها ونسي نحلها ديليكاتمون باش نقدر نفورها. فوالا نكمل انا نحل الرشته ديالي نحطها في الكسكاس. ça prend pas beaucoup de temps، يبدا يخرج شويه الفوار 2 3 مينوت ماكسيموم 5 مينوت ونحيها من العلوسمو. ما فيهاش حاجه كبيره. نشوفوها ديجا كي تواسيها كي تفور لك elle diminue de volume، دونك تنقص لك تولي لك شويه. فوالا نحطها في الفور ونشوفو ابري لا ديرنيير تفويره الاخرى لا تروازيام. فوالا هاي التفويره الاولى خلاصت، نحيها هاي سخونه كيما راكم تشوفوا فيها. نسيي نحلها هكذا بالعقل. فوالا نحلها راكم تشوفوا لو فوليوم ديالها نقص باسكو كي فارت. فوالا نحلها بيدي دو بريفيرونس اللي ما تقدرش تحلها ايبا تحكم هكذا هاد لي فورشات الكبار وتسيي تحل بها باش الرشته تقعد على حالها. توجور لو ميم برينسيپ شغل الرشته ننفضها. فوالا ما نحلها ديليكاتمون. فوالا هاي بردت لي ديجا دونك نحلها ونجي باش نشمخها باش ندهنها بوغ لا دوزيام فوا. نشوفوا كيفاش انا هاي المرقه ديالي راهي طابت، راني درتها في لا سوبيير. راني نحيت لهنايا اللفت ديالي كيما راكم تشوفوا فيها مازال ما قطعتهاش، هاي على حبه هكذاك. نحيت القرفه ونحيت شويه حميصه بور لا ديكوراسيون ابري. نجي دوكا باش ندهن باش نشمخ الرشته ديالي. عندي شويه ما واش ندير، نحكم الوجه تاع الوسمو، نحي شويه من الفوق تاع اون لوش هكذايا من الفوق تاع فوالا من الفوق تاع لاصوص ديالي. فوالا الماء والوسمو وندير الملح باش نملحها. لي بات يحبوا الملح دونك ندير الملح. فوالا نخلط كلش. نخلط كلش ونرش الرشته ديالي. هنا عندي ليكيفالون تاع كيلو تاع رشته، دونك بريسك تقدري تقولي كاس تاع ما بين الماء وبين هذيك لالوش تاع
تاع الوسمو، ونجي نرشها الرشته ما نرميش عليها الماء، فريمون نرشها هكذا كيما راكم تشوفوا. بيان سور لازم تكون بردت شويه باش تشرب. فوالا نرشها هكذا ونبدا نخلط فيها هكذا بالعقل باش يدخل لها هذاك الماء وهذاك فوالا بالعقل هكذايا. يفو لا ليسي تشرب. فوالا نزيد نكمل بالعقل. هي بدات ديجا تطرى. بارفوا اذا شفتوها طريه بزاف يا با ليو باش نكمل لا كونتيتي تاع الماء. فوالا سا بو بروندر موان، مي كي ترشيها بيان وتشرب بيان الماء. كي تسقيها كاينه رشته بارفوا انت تسقي وهي تشرب وتقعد يابسه ما تطراش، باش ما بيهاش تفوار بها ماشي مشمخه بزاف. فوالا كي يكون ناقصها التشماخ الرشته ما تجيك يابسه، ولو كان تفوريها 5 6 فوا. فوالا ها هي ونخليها بعقلها. حبيتي تخليها جوسكا اون دوميور يا با دو بروبليم. انتي بلوس تخليها بلوس هي تزيد تشرب وبلوس تشرب وبلوس تجي طريه وبنينه ابخي كي تكمل تشرب. فوالا جو سري با اوبليجي باش نكملها، وقعد لي شويه لهنايا جو فوا بليك ما حاش نكملو باسكو الرشته ديالي راني نحس لها في يدي راهي طرات. يفو جوست لا ليسي تشرب. فوالا هذه هي نخليها نحلها بيان هكذايا كيما راكم تشوفوا، ونفورها بو لا دوزيام فوا ونعاودو نولو كيف. فوالا شويه هكذا لو طون تشرب، نخليها تشرب بيان هكذا، تخليوها 20 مينوت هكذا جوسكا اون دوميور وشعله. فوالا هاي الرشته ديالي راهي فارت سي بون راهي واجده. خاص دوك ندهنها، نجي ندهن الرشته ديالي. واش ندير هنا؟ عندي 2 كويير تاع زبده ولا تاع سمن نكون ذوبتها. فوالا باش تجيني سهله. نجي كيما مقبل نرفد الوجه تاع شويه وجه تاع لاصوب ديالي، كي فو دير غير لا بارتي هذيك الفوقانيه تاع اليدام اللي يكون من الفوق. فوالا نحي شويه يدام من لاصوص ديالي شويه برك ما نكثرش. نزيدو الزبده ديالي، نزيد القرفه. فوالا كيما تعرفوا الرشته تحب القرفه. فوالا نديرلها شويه قرفه، ونجي ندير تانيت المزهر ليكيفالون تاع 3 كويير ابوبري. اللي يحب المزهر كتر يزيد يدير حتى 4 كويير تاع مزهر. فوالا نخلط كلش، وهذا هو باش ندهن. فوالا هاي تريح بيان. بهذا نجي ندهن الرشته ديالي. براتيكمون الرشته هذه راهي واجده. فوالا il me reste juste le dressage تاع لو بلا ديالي، وبالعقل نحل الرشته ديالي وندهنها هيدا. راهي تريح فريمون هاي تشهي. فوالا الرشته سي ان بلا تاع مناسبات، سي ان بلا تاع محرم كيما اليوم انا دايراتو بور محرم، سي ان بلا تاع عاشوراء، بلا تاع مولود، بلا تاع عرضات. اصل الرشته هذا هو تندار باللفت ما تندارش بالقرعه. لا فغي رشته الجيرواز تاع لو سونتر تاع لا ريجيون سونتر تندار باللفت ما تندارش بالقرعه. et loin de là vraiment je le dis et je le répète loin de la بزروديه. فوالا ما تندارش c'est pas ma recette ماشي انا اللي درتها، ما جي rien inventé، c'est la recette نط في دارنا لقيتهم يديروها هكذا، خالاتي يديروها هكذا، عماتي يديروها هكذا. donc c'est pas ma recette، c'est une recette authentique تاع الجدود تاع القدم. pour ces recettes de préférence il faut les garder هكذاك sans modifier فيهم. voilà
Je dresse mes assiettes ونتلاقاو ان شاء الله. فوالا هاي لي الكرشته ديالي راهي واجده. راني جي تيرميني الدريساج كيما راكم تشوفوا. اللفت هذه كنت قطعتها قبل ما حطيتها، قسمتها اون دو. فوالا زينتها بشويه قرفه و لي زو دور. فوالا لا صوص والبن بيان سور مع الرشته. فوالا جو فوز ريفيلي كاع لي سكري اللي نعرفهم، كاع لي سكري اللي تعلمتهم، كاع لي سكري اللي سمعتهم على الرشته، قلتهم لكم كامل كاع واش نعرف راني قلته لكم اليوم. افيك سا نقول لكم صحه، عام جديد ان شاء الله يدخل علينا بصحه ولهنا. وكل عام وانتم بخير. محرم هذا او المحرم ان شاء الله يكون علينا، يطلع علينا بالربح ان شاء الله. فوالا فالو سيتي لا روسيت دوجوردي. نتمنى عجبتكم ونتمنى تسيوها اي جاتون دي روتور بارابور لهاد لا روسيت تاع اليوم. هاي ليك لا صوص خاطره الله الله. فوالا كيما يحب الخاطر. فوالا فالو سيتي لا روسيت تاع اليوم. pour une autre recette ان شاء الله. merci.